السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. مرحبا بكم في فيديو جديدة. واليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد المشروب اللي هو صحي وسهل التحضير ديالو، فيه بزاف ديال المنافع، كيليق بزاف للبرد والرواح، يعني الزكام ونزلات البرد، ومزيان حتى في فصل الشتاء لأنه مطهر ومعقم وصحي وكيحتاجو الجسم ديالنا. هاد المشروب هذا كنحتاجو في التحضير ديالو المكونين رئيسيين اللي هما الحامض والزنجبيل حبذا لو يكون طري، راه كيتباع عند العطاره موجود. هو هذا كنجيبوه كنغسلوه وكنقشروه باش كنحصلوا عليه بهذا الشكل هذا. كناخذوا منه غير واحد الطرف صغير وكنقشروه، غادي نحكوه بالحكاكه الرقيقه. وبالنسبه للحامض راه حنا غنحتاجو حامضه وحده كبيره. صافي هنايا هو الزنجبيل ديالنا من بعد ما بشرناه كيف كتشوفوا، ها هو مع الحامض ومعلقه صغيره ديال العسل، عسيله حره من الاحسن. هي كيف كتشوفوا راها بالشهد ديالها. الا كان العسل متوفر مزيان، ما كانش متوفر ماشي مشكل. دابا غادي ناخذوا الخلاط اللي غادي نطحنوا فيه هاد المكونات هادي، غنضيفوا فيه الحامض والزنجبيل والعسل، وغادي نضيف كذلك واحد المعلقه ديال السكر. غنضيف شويه ديال الماء، يكون ماء بارد. دابا غادي نطحن هاد المكونات وغير شويه ديال الماء اللي درت في الاول، وغنطحن مزيان. عاد من بعد غادي نضيف الماء حتى نوصل للقوام اللي بغيت. ها هو العصير ديالنا من بعد ما طحناه، طحن مزيان تيجي بحال هكا. دابا غادي نضيف الماء وغادي نصفيه وندوق. الا جاب الله جاني مجهد غادي نزيد مازال الماء، جاني هو هذاك غادي نكتفي. المهم الماء تيبقى على حسب عينك ميزانك، كتذوق وكتزيد الماء حتى كيوصل المذاق الخفيف اولا الثقيل على حسب كيف بغاه كل واحد. كيجي زوين بزاف، ألذ ما يكون وسهل في التحضير ديالو. نعصرو مزيان بحال هكا باش نستخرجوا كاع العصير اللي فيه، ما تضيع حتى حاجه. صافي، ودابا غادي ندوق ونشوف الا خاصني الماء نزيد. وها هو العصير ديالنا واجد. نشربوه بالصحه والراحه. من الاحسن يتشرب قبل النعاس، الانسان قبل ما ينعس يشربوه حيت هو كيسخن الذات. والانسان الا كان مريض فيه الرواح اولا نزله البرد او الزكام كما كيتسمى بالفصحى، فكيعرق من بعد ما كيشرب هذا المشروب هذا، من الاحسن انه يشربه ويتغطى مباشره بلا ما يتعرض مازال البرد ولا اي تيار هوائي. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون فادكم وعجبكم. ما تنسوش الدعم باللايك، شاركوه مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده ان شاء الله. كنشكركم على المتابعه وعلى الدعم المتواصل للقناه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء.